كيف بتصير يعني؟ ايه بالضبط، كان السؤال انه البي بناخدها هون هي شو؟ يعني 2 2 لانه بكل بساطه انت الاش اللي هي بي سور 2 وبي سور 4 انت هساك باول سطر. اذا بدك تجيب السطر اللي بعده ما فيك تعمل الا بور بي تيجال 2، يعني كانك عم تجيب انت هلا التي 2 2 والتي 2 3 او بس التي 2 3. اوكي. ماشي يعني هيك مثلا هو بس أميمة اذا فيني بس اعمل سكرين شيرنج بليز. ايش الحال؟ اوكي. لكن خلينا هون. اوكي. لكن هي الفكره رح اقول لك كيف. عندنا نحن اذا بدنا نعمل ميثود رومبرغ، اذا برجع بقول ايه، اول شيء بدنا نجيب التي 1. شو هو التي 1؟ هو بار لا ميثود دو ترابيز اكوا ايجال الاش بتكون كل الانترفال. كل الانترفال 2 بي مو صح؟ بعدين لازم نجيب التي 1 2 اللي هو اكوا ايجال الاش قسم 2 اللي قبلها، دونك بي. هلا ما جبناهم هذول. بيرجع نحن بالكيستيون 1 كنا جايبين اذا بدك التي 1 3 يلي هي الاش ايتيغال بي سور 2، وكنا جايبين التي 1 4 يلي هو الاش ايتيغال بي سور 4. تمام؟ هذه ميثود رومبرت. نرجع اذا بدنا نعمل ميثود رومبرت كلياتها، هون منا مطلوب انه قال اكسترابولي، ما قال اون ديدوير لا بار لا ميثود رومبرت. كنا جبنا هون تي 2 1 اكوا ايجال تي 2 1 هي 4 فوا هيدي موان هيدي ديفيزي بار 3. نرجع بنجيب التي 2 2 اللي هو 4 فوا تي 1 3 موان تي 1 2 ديفيزي بار كمان 3. نرجع بنجيب التي 2 3. انا هذا كنت عم اقول لكم عنه، نحن كانه عم نجيب هلا بس هيدي اللي هي 4 فوا هي موان هي تنتو معنا اياهم ديفيزي بار 3. هيدي لا فورمول ديكسترابولاسيون. لو كان لسه رومبر كنا نضطر نرجع لسه ننزل سطر تي 3 1 نرجع نجيب التي 3 2 صرنا 16 موان هيدي ديفيزي بار 15 ما هي. واخر شيء بنجيب التي 4 1 صرنا 64 موان هي وهي موان هي ديفيزي بار 63. وبالبيت برجع بقول لكم قارنوا هي مع هي اذا معكم ارقام حتشوفوا انه هيدي او الكونفرجنس بهون اسرع من الكونفرجنس هيك. هذا الشيء اللي برهناه هديك المره. بس بالدوزيام مو هلا حاليا بكفي بس توقفوا على هي، بس لانه قال اكسترابولي لي دو فالور اوبتيم. برجع بقول ما قال ريزودر بار لا ميثود دو رومبرغ. لو ريزود بار لا ميثود دو رومبرغ كنا نطلع تي 4 1 اجبار. تمام؟ يعني الجواب تاع 2 هو شو هلا الجواب تبع الدوزيام مو هي بس تعالنا ايه هي هذا 4 فوا تي 1 4 موان تي 1 3 ديفيزي بار 3. هيك بنكون عملنا اكسترابولاسيون للدو فالور بور h ايجال بي سور 2 و h ايجال بي سور 4. اوكي؟ تروازيامون احنا شوي استعملنا فيها الايه، انه هي يعني هي الى البيشر 2 والى البيشر 4 فقط كليتهم هيدي ليك شوي. هيدي اكوا ايجال هي 4 فوا تي 1 4. شو يعني تي 1 4؟ يعني تي بور h ايجال بي سور 4 اللي مطلعها قبل موان تي 1 3. شو يعني تي 1 3؟ يعني تي للh ايجال بي سور 2 اللي مطلعها قبل اوكي ديفيزي خلص. بار 3. هيدي معك اياها وهيدي معك تمام. اياها وهيدي طلعناهم الان. هيدي اسمها فورمول ديكسترابولاسيون. اوكي تمام؟ تمام. ميرسي كثير. يلا شباب. Troisièmement, utilisez la méthode de Gauss-Legendre avec n est égal 3. كان بده يعطيني هلا اجباري 3 اوميجا و3 تي اجباري pour approximer cette même intégrale on donne. شوفوا شو كيس كون اجباري بده يعطيني 3 ولا بكون في شيء غلط. plus ou moins ti est égal 0
في واحدة اتجال لزيرو وفي اثنين اتجال بلوز او موان هيك. يعني دايما اذا لاحظتوا في بلوز او موان. لكن هدول ثلاثة فالور منها ان ايجال 3 يعني هون كأنه معي انا تي 1 تي كا هن 0 وهن موان 0,7745 9 وبلس 0,7745 669 هسه 69 اوكي هذول الثلاثه فالور دو تيكا et les oméga k correspondants هو عاطينيهم respectivement يعني للزيرو هي 8 sur 9 للزيرو هي 8 sur 9 واثنين البقايا دائما هن اللي بلوز وموان بيكون عندهم نفس الاوميجا هن 5 sur 9 يعني هون هي 5 sur 9 وهون هي 5 sur 9 واضحه؟ لكن هذول هن التابل دو فالور n égale à 3 لك 1 2 3 شو بنعمل هون؟ شانجمون دو فاريابل صح؟ اول شيء بنجيب ليكو تاكدوا كل التيات هن ابارتيان على الانترفال موان 1 يعني اذا واحد سال حاله بس سؤال انه هذول هن عاطينيهم الاكس ولا التي يتذكر انه التي هن بين موان 1 لكن كلياتهم بين موان 1 فاعطيني اكيد التي لكن اكوا ايجال اكس كا بالاكزرسيس تبعنا اكس كا est égal b plus a sur 2 donc pi plus b moins a sur 2 donc quand même pi fois tk تمام لكن هون بتزيدوا سطر ثالث اكس كا وبتعملوا كالكول اول شيء هي بي بلس 0 يعني هون هي بي هون هي بي بلس بي ضرب هيدا موان 0 بيطلع معكم فالور وهون بيطلع معكم فالور en utilisant ce changement de variable تمام واخر شيء بتقولوا انه الاي كابروكسيماسيون هي à peu près est égal دائما ما تنسوا ال 1 sur 2 بي برا facteur b moins a sur 2 donc pi fois somme des oméga k fois somme des oméga k f de xk ماشي لكن اول شيء هي 8 sur 9 ضرب exponentielle la sinus pi sur racine carrée de 2 اول شيء بعدين moins كلياتهم fois pi بعدين oméga k donc plus 5 sur 9 fois exponentielle sinus لمين لهيدا مثل ما كتبتوا هون pi moins 0,77 إلى آخره fois pi تمام على racine carrée de 2 وآخر شيء كمان plus 5 sur 9 بس هالمرة exponentielle sinus لمين pi plus etc على racine carrée de 2 تمام تعملوا كالكول بتقارنوا كل الاجوبه بالبيت صعب شيء في شيء اسئله لا تمام هيك اكزرسيس بيكون عليه شي 20 بوان يعني محرزين 20 بوان على هيك شيء اوكي لكن برجع بقول بس كارقام بليز طلعوني نو هيدا بخصوص هالمسابقه نرجع مثلا 2000 هيك كان 18 2019 كان سؤال كبير بتذكر اكزرسيس 1 ليكو دغري عن انتجرال ودو ديفيرنسيال ايكواسيون لك المسابقه بشكل عام الفينال ما بيجي كبير وبتشوفوا يعني بارتي الايكواسيون ديفيرنسيال كثير صغيره كثير وكثير هينه بتجيب علامات يعني خلص الصعب اكزرسيس 1 La force sur un mât de voilier ما يجي حدا يقول لي المسابقه شو يعني mât de voilier اخر همي peut être représentée par la fonction f de z est égal 200 facteur z sur 5 plus z exponentielle moins 2z sur h
où Z égale l'élévation en dessus de la plateforme H la hauteur du mât. آخر همي المهم معي الفونكسيون F de Z. يعني ما كثير تعقدوا انه تفهموا كلمة كلمة. معي الفونكسيون F de Z شو هي؟ اوكي؟ La force totale F exercée sur le mât peut être déterminée par l'intégration de cette fonction sur la hauteur H. Donc, grand F, c'est l'intégrale entre 0 et grand H, اللي هي الهوتور, للF de Z dZ. هذه بدنا نعملها أكيد approximation بعد. La ligne d'action peut être déterminée par le rapport d'intégrale D est égal intégrale la ZF de Z على intégrale de F de Z. واضحة الدنيا؟ يعني عندي F وعندي D. Premièrement, utilisez la méthode de trapèze pour calculer F et D. Pour H est égal 20, pour N égale à 2 ou N est égal à 4. شو يعني N est égal à 2 وشو يعني N est égal à 4؟ اكتبوا هون N ما قلت H. شو يعني N est égal à 2؟ يعني كومباراتيف مقسمينها للقش. يعني كومباراتيف مقسمينها للقش. يعني هيدي سي لو نومبر دانترفال مش البا. هلا يلي اشتغل على اساس البا حسبنا له العلامه كلها تاكيد، بس بيكون صعب على حاله الاكزرسيس الكالكول، لانه بدل ما ناخذ بس نحن هلا الاف دو 0 والاف لل 10 والاف لل 20 pour n est égal à 2 بدك تضطر تاخذوا الاف دو 0 واف دو 2 واف دو 4 واف دو 6 واف دو 8 واف دو 10 واف دو 12. بس هي مشكلته لانه الان نحن معروف الان شو هي، دائما كنا نقول اف 0 واف ان. الاف ان هي الاخيره اللي هي اف 2، نفضل بس الاف 1 بيناتهم. اوكي، لكن هون كمان في ريمارك ثاني كثير مهمه، اللي مبدئيا ما حدا اجى قدر، كثير قليل اللي جاب 100. هذه في كثير جابوا، في 2 أو 3 جابوا 100، واللي ما جاب 100 هي من وراء هالغلطه. هتشوف شو هي الغلطه مكان هون بس. انا نشيلها بس. طيب اول شيء ما عندنا مشكله، ها par la méthode de trapèze. اول شيء n est égal à 2، نقلوني n est égal à 2. شو عندي يعني اذا بدكم الانترفال تبعي، اهم شيء ارسموا الانترفال مشان ما تضيعوا. هي بين 0 و h، الاش قديش؟ 20. بين 0 و 20 n est égal à 2، يعني جيت قسمته بالنص 10، خلصت. هذا واحد وهذا الثاني. اوكي، لكن اول شيء بده الاف وبده الدي. à quoi égale f pour n est égal à 2 وحسميه اذا بدكم f2 égale intégrale للf de z dz. donc à quoi égale؟ نقلوني par la méthode de trapèze. donc c'est delta x divisé par 2، donc 10. donc هي intégrale بين 0 و 20. facteur f حاكتب الاف ما حبدلها بقيمتها، f de 0 plus f لل 20 صح؟ plus 2 fois f de 10. 2 fois f de 10. Je vous laisse faire le calcul après. والf هي كل هيدي 200 z على والزد هي هذه، يعني f de 0 هي بحل الزد بحطوا 0. طيب جبنا الاف 2، بدنا هلا دي pour n est égal à 2، يعني بدي اضطر اجيب الانتجرال للزد اف دو زد. هذا انتجرال جديد ما خصوا بهذا صح؟ الدينوميناتور هو اف 2. لكن لجيب الدي 2 بدكم تضطروا تجيبوا على اف 2 وفوق مثلا سموه شو عارفين يسموه اي 2 مثلا. avec اي هو الانتجرال للزد اف دو زد، تمام؟ دي زد كمان بين 0 و h. لكن شو صارت الاي 2؟ à quoi égale I2؟ I2 est égal، هي كمان 10 بس هالمرة ضرب F de 0، بس هيدي الجرام، هيدي الاف كلها اسمها F، ما هي؟ يعني إذا بدكم هي 0 فوا F de 0
0 fois f de 0. Donc 0 fois f de 0. تمام؟ دكتور نعم. ديس سر دي ولا ديس؟ لا 10 sur 2. Delta x égale 10. Delta x divisé par 2. Delta x est égal à 10. برافو عليكم. Delta x divisé par 2. يعني حتى هيدي غلط ما هي؟ ايه صح غلط. صحيح. Delta x divisé par 2. Delta x est égal à 10. صح. Donc on est 0 fois f de 0 زائد ال h يعني 20 انه z égale 20 fois f de 20 ما هي؟ plus 2 fois 10 fois f de 10. تمام؟ جبنا الاي 2 بتقسموه على اف 2 صار معنا دي 2. واضحه لهلا؟ Vous faites la même chose pour n est égal à 4. Je vous laisse faire. بس pour دكتور شو n est الاي égal بس؟ عفوا الاي شو؟ ده شو هي الاي؟ الاي الاي هون هو النيوميراتور. من الدي هي انتجرال على انتجرال. ايه هذا الانتجرال سميته اي انا. اوكي منو الاف؟ ليك لانه هي زد فوا اف دو زد. ماشي؟ اوكي زاد في اف زاد اوكي والاي 2 هو الاي pour n est égal à 2 قصدي. pour n est égal à 4 يعني الانترفال تبعكم اللي هو بين الزيرو وال20 كنت تقسموه 1 2 3 4 هيدي ال 20. دونك اكوا ايجال الدلتا اكس هون قد بتكون الدلتا اكس او الاش؟ 5. كان عندكم ال5 وعندكم ال10 وعندكم ال15. تمام؟ بتقولوا كان اش ديفيزي بار 2 5 ديفيزي بار 2 فاكتور وما تنسوا الاي وبتحلوها. واضحه الآ؟ تمام. Deuxièmement, appliquer l'extrapolation de Richardson de l'algorithme de Romberg. Quelle هيدي يعني هي formule d'extrapolation pour réduire l'erreur d'approximation. بس الاكسترابولاسيون ما تطبقوا رومبرغ كلياته. بس لا فورمول دو رومبرغ. معكم n est égal à 2 ومعكم هيدي الغلطه اللي كل غلطها. اول شيء بدال الاف شو الابروكسيماسيون تبعت الاف حتكون 4 فوا اف 4 موان اف 2 ديفيزي بار 3. صح الحكي؟ ايه؟ لكن هون للاف حتكتبوا par la méthode d'extrapolation هي 4 فوا f اللي جبناها قبل indice 4 moins f indice 2 اللي جبناها divisé par 3. بتكفوها بتاخذوا العلامه كامله. بس الغلطه هي بالدي. الكل شو كتب؟ الكل كتب دي est égal. حتقولوا لي ليش الغلط؟ 4 فوا دي 4 اللي جايبينها باول سؤال moins دي 2 divisé par 3. صح ولا غلط؟ هلا هيدي غلط. خسر علامتين. ليش غلط؟ لازم نجيب تبعية الايه بعدين نقسم تبعية الايه على برافو عليك. برافو عليك. لانه انا ما بعرف طبق الاكسترابولاسيون الا على الفالور دي الانتجرال. يعني بتجيبوا تبعية الاي بس النيوميراتور بتقولوا انه هي 4 فوا اي 4 موان اي 2 ديفيزي بار 3. بتجيبوا للدينوميناتور يلي هي ذاتها الاف 4 فوا اف 4 موان اف 2 ديفيزي بار 3 وتقسمون على بعضهم. واضحه الفكره؟ هل هو السؤال بده تاعت ال رومبرغ بس مثل الدوزيام اللي حليناه بالمسابقه اللي قبلها. بس ابليكي l'extrapolation ما قال ريزودر بار لا ميثود دو رومبرغ. بس ابليكي. لما بقول ابليكي l'extrapolation يعني 4 فوا الانتجرال للدلتا اكس القليل ناقص الانتجرال للدلتا اكس اللي قبله ديفيزي بار 3. ماشي؟ تاعت الاف وتاعت الدي كان بس بده هو تاعت الاف وتاعت الدي. بس انتبه تبعية الدي.
تبعية الدي ما فيني اقول دغري 4 فوا دي 4 موان دي 2 ديفيزي بار 3 هدي غلط. بدي اعمل للنيوميراتور لواحد لانه انتجرال، للدينوميراتور لواحد لانه انتجرال، واقسمهم على بعضهم. هون في كثير غلط وخسروا جزء من العلم. ماشي الحال؟ ماشي الحال، شكرا. شكرا. طيب troisièmement, appliquer la formule de Simpson 1 tiers sur F, sur grand F, et comparer avec le résultat de la partie B. لكن هيدي بس حاعمل هلا ابليكي، برجع بقول اعملوا كالكول لانه كل شيء في كومباريزون، تتاكدوا من جوابكم بالنهايه. عم طلعوا الانتجرال بثلاث اربع طرق ديفيرون، لازم يطلعوا كثير قريبين على بعضهم. دونك شو بتقول الاف تقريبا par la méthode de Simpson 1 tiers؟ لأي دلتا اكس كنت تاخذوا؟ طالما وصل هون للان اتيجال 4، هلا فيكم تعملوا اثنين سوا، ايه؟ يعني مره بور دلتا اكس اتيجال 10 ومره بور دلتا اكس اتيجال 5. اذا بدكم تريحوا راسكم، ايه؟ بس اذا عملنا بس بور دلتا اكس اتيجال 5 كيفي ووافي. دونك 5 sur 3 فاكتور شو؟ اف لل 0 بلس اف لل 20 بلس 4 fois f لمين؟ f ل 5 مع ال f لل 15، هذول كلهم امبير صح؟ و بلس 2 fois f لل 10. تمام؟ برجع بقول دايما ارسموا الاكس. عندي من الزيرو لل 20 وعندي دلتا اكس اتفقنا ايجال 5 5 10 15 20. دونك هيدي 20. اوكي، دونك هيدي 5 وهيدي 10 وهيدي 15. اهم شيء تحطوا الاي فوق عشان الانديس هي البا كان 5. حتى كمان يعني 4 او 20 او يعني او 10. حطها يا 10 يا 5 او اعملهم 10 و5. انا برايي اثنين سوا. اثنين اضبط، لانه بدك كومباري افيك الفورمول اللي قبله. انت هون مطلع للان ايجال 2 مطلع للان ايجال 4، بس هي للان ايجال 4 كافيه بيمشي الحال يعني. بس ما توقف بس بور ان ايجال 2، ما فيك تقارنها ساعتها. ماشي، لكن صرنا هون ليك الانديس امبير، هيدا انديس امبير وهيدا انديس امبير وهيدا الانديس بير وهيدا الاف 0 وهيدا الاف ان، فصارت الفورمول هيدي مضبوطه. تمام؟ تعملوا كالكول بتقارنوها مع الاكسترابولاسيون وبتشوفوا اذا قريبه بعيده اكسترا. اخر شيء دي ابليكي لك بقلبهم كل الميثودات، لازم تعرفوا كل شيء. بقلبها ترابيز وبقلبها رومبرغ وبقلبها سيمسون وغوست ليجوند avec 2 points بس. لكن هون pour n est égal à 2 كاوردر للليجوند بلوز او موان والفا اي. صحيح مسماها اكس اي، بس هذه شو هي؟ تي. هذه تي اي. هيك هذه تي ليك بلوز او موان راسين كاري دو 3 sur 3 كومبري بين موان او 1، مانا كومبري بين 0 و 20. ماشي؟ لكن هون في عندكم 2 valeurs de t. T1 est égal racine carrée de 3 sur 3 والاوميجا correspondant هي 1، وعندكم T2 est égal moins racine carrée de 3 sur 3 والاوميجا 2 كمان 1. اوكي، تعملوا changement de variable correspond à 0 وال 20. كان b plus a sur 2 plus b moins a sur 2 fois t. بتجيبوا x1 وبتجيبوا x2 وبتقولوا انه الاف لكان par la méthode de Gauss-Legendre تقريبا هي b moins a sur 2 لكن هي 10 ضرب oméga 1 fois f de x1 plus oméga 2 ضرب petit f de x2.
بس انتبهوا برجع بقول الاكس 1 والاكس 2 منهم هدول avec x i هي changement de variable 10 plus 10 fois t تمام fois ti والتي هن راديكال de 3 sur 3 وموا راديكال de 3 sur 3 واضحه؟ يعني ما يغشونا لو هون اي منها مشكله لانه هون مسماها زد فاريابل يعني فيكم تخلوها هون x1 و x2 وتقولوا z1 و z2 est égal بس على شرط تقولوا هون اوميجا 1 f de z1 واوميجا 2 f de z2 هيدي مضبوطه بس انا عم بكتب لكم اياهم ان فونكسيون دو شيء شفناه بالكور مشان ما تضيعوا. في شي اسئله؟ هذا اكزرسيس مهم اذا فهمناه بنكون فهمنا كل الانتجرال لانه في البا ديفيرون دو با وبشاك با في عندي 4 ميثود شو بكون احسن من هيك بقلبوا كل شيء. مين عنده اسئله؟ يا لسه عندها سؤال؟ أنا؟ لا ما حكيت شيء. ما عندك؟ ماني منتبهة إني تركته مفتوح. بس ماشي الحال لسه كل واضح؟ إيه ماشي الحال ميرسي. يلا محمد شو؟ بس كان سؤال انا سالتك اللي ارجع اسال مرتين انه ما فهمت بالسي بالسي البا بنقيه يعني ساعة 5 ساعة دي الساعة 4 ولا كيف؟ يعني ما بفهم ليش انه بس هلا انت لاحظ انت بدك تقارنها ما قال لك كومباري افيك لو ريزولتا دو لا بارتي بي ما هي؟ انت بالبي شو عامل؟ بالبي عامل اكسترابولاسيون عامل اكسترابولاسيون لاثنين فالور مرة بور دلتا اكس est égal 10 ومرة بور دلتا اكس est égal à 5 ما هي؟ بس فبس بحط وحده 5 وواحد 10 حتى اشوف الجواب اذا بيطلعوا هلا هي الاضبط او يلي نحن كنا ناطرينه هو بس بور دلتا اكس ايجال 5 لانه انت هونيك عامل اكسترابولاسيون لاثنين فاذا عملت بس دلتا اكس ايجال 5 بتقارنها مع الاكسترابولاسيون يلي هي اوبتونيو بين ال 10 وال 5 وفيك تعمل لل 5 وتعمل لل 10 بس يكون هذا شغل زياده بس هي بكفي بس تعمل بور دلتا اكس ايجال 5 وتقارنها مع الدلتا اكس ايجال 5 والدلتا اكس ايجال 10 لانه هون حيعطوك فالور وحده بس برومبر ماشي؟ اوكي خلاص هلا فهمت اكيد؟ ايه والله ماشي هلا فهمت انك شو كان قصدك. يلا غيره في شي سؤال؟ طيب فضلنا هسه مبدئيا بس في مسابقه واحده يمكن دي الست هذا في بقلبها الاكزرسيس لاحظوا اكزرسيس 1 هي عن موندر كاري اكزرسيس 2 لها علاقه بسبين كوبيك بس هذا بعطيكم نوسيون عن منه طالب سبين كوبيك طالب بس انه هل هي سبين ولا لا والاكزرسيس 3 هي الانتجرال بعدين ال 4 وال 5 هن ايكواسيون ديفيرونسيال. طيب خلينا بس بسرعه اول شيء 3 لانه هي كثير. Un observateur mesure la température externe chaque heure à partir de midi jusqu'à 8 p.m. Les températures notées sont données dans le table suivant. فكان في حامل ترمومتر وعم يقيس التمبيراتور. على الميدي على الساعة 12 لقى التمبيراتور 62 65 69 على الساعة 3 70 على الساعة 4 على الساعة 8 62. Approximer la température moyenne entre 12 p.m. et 8 p.m. donnée par average de T هي 1 sur B moins A intégrale entre A et B la T de X de X en utilisant la méthode de Simpson. في أهين منه شيء بده بين الساعة 12 والساعة 8 شو هي البي وشو هي الآ برأيكم؟ واحدة 12 وواحدة 2 المفروض ما بتزبط 0 و8 0 و8 برافو. أيوة. يعني الريفرنس بالنسبة لي أنا أميدي هي كأنها 0 بعدين زدت 1 زدت 1 زدت 1 زدت 1 لصارت الساعة 8. يعني أنا الانتجرال أو خلينا نقول قبل الانتجرال افريج دو تي بالإكزرسيس تبعي اللي بدي إياه هو
1 sur 8 moins 0 fois l'intégrale entre 0 et 8 لا t de x dx. هذا الاكزرسيس تبعي. هلا هيدا اللي هون هو اللي بطبقوا عليه سيمبسون. ما تنسوا ال 1 sur 8 برا بعدين. هيدا بطبقوا عليه سيمبسون. شو بتقولوا هيدا بار لا ميثود دو سيمبسون؟ تاخذوا البا 1 لانه انا معي الدوني بور 1 2 3 4 5. ما حدا يقول لي بدي اخذ البا 1 دمي. ما معي على الوحده ونص شو بتساوي التمبيراتور. اوكي؟ لكن هيدا بار سيمبسون هو دلتا اكس ديفيزي بار 3 فاكتور تي تمبيراتور على الساعه 12 زائد تمبيراتور على الساعه 8 زائد 4 فوا تمبيراتور على الوحده وعلى د على 3 ما هي وعلى 5 وعلى 7 وعلى 7 زائد 2 فوا somme de température على الساعة 2 زائد température على الساعة 4 زائد température على الساعة 6. خلص الإكزرسيس. 1 tiers T0 plus T8 plus 4 fois T1 T3 T5 T7 plus 2 fois T2 T4. لما بقول T2 يعني هي 69. لما بقول T4 يعني هي. لما بقول T6 يعني 61. وما تنسوا بس برا 1 sur 8. دايما بتنسوا ولا اللي على الزيرو يعني 12 يعني على الساعة يعني. اللي على الزيرو يعني 62 اميدي. هيدي اللي على الزيرو. اوكي 62. واضح الاكزرسيس؟ البا هون هي شو عرفت انه هي امان والله لا. شو بدك تخلق لي؟ لا انه في احتمال حتى مثلا دو اذا انا بدي حتى دو ولا في احتمال بس ما بتكون عم حتى زيرو دو قاعد في سويت بس ما بتكون عم تستعمل كل الدوني. ما هي انه عرفت؟ فواضحه مشان هيك واضحه. انت بدك تستعمل كله لشو اعطيتك انا على ال1 وعلى ال2 وعلى ال3 وعلى ال4 مشان انت تاخذ البا اتيجال 1. ما في شيء بيمنع ابدا تاخذ البا اتيجال 2 يعني بينحل. با اتيجال 4 بينحل بس بكون انت ما عم تستعمل كل الفالور. ما انت عم تجيب الموين يعني يقول لك مصلحه تستعمل كل التمبيراتورات. اوكي وما فيك تاخذ البا اتيجال 1 دمي لانه ساعتها ما بتعرف انت بين ال 12 والوحده منك اخذ فالور بين الوحده والتنتين منك اخذ فالور. فلتقدر تستعمل كل الفالورات وتجيب الموين ما في حل الا تاخذ البا اتيجال 1 والا ما حتاخذ كل الفالورات. واضحه؟ طيب هذا هو الاكزرسيس 2 بس كنوسيون بس بوقف بعدين. اكزرسيس 2 نشوف اذا حدا عنده افكار. Déterminer A, B, C et D pour que la fonction suivante, اللي هي f de x, soit une spline quadratique. شو عندكم افكار؟ هذا بيعود لمبدا السبلين لمفهوم كونتينيو كونتينيو الديريفي تبعها كونتينيو ديريفابل هي الديريفي. برافو عليك كونتينيو ديريفي. فنجيب اف دو لانه كوادراتيك كوبيك سا كمان ديريفي سكوند. صح بس هون بكفي بس الفونكسيون يعني انتو هيدي كأننا سميناها نحن جي 1 جي 2 جي 3 بقلب الاف. الجي 1 او بوين 1 بدها تكون اجباري بتساوي الجي 2 او بوين 1 صح؟ والجي 2 او بوين 2 بدها تساوي اجباري جي 3 او بوين 2 او جي 0 جي 1 جي 2 حسب شو سميناهم. فبيطلع عندكم اول سيستم. ترجع مثل ما قال فيكم كمان ديريفاب يعني جي بريم 0 او بوين 1 بدها تساوي الجي بريم 1 او بوين 1 والجي بريم 1 او بوين 2 بدها تساوي الجي بريم 2 او بوين 2. بيطلع عندكم الانكونيات A B C et D. واضحه؟ يعني انتم عندكم هلا اول شيء بدكم تقولوا من هي وهي انه هي 2 fois 1 pour x est égal à 1 est égal à plus B plus C صح؟ هي اول فورميل بتقول لي A plus B plus C اجباري تكون est égal à 2 والا منا كونتينيو.
بين هاي وهيدي بدكم تحطوا x est égal à 2 بقيمتها وبدها تكون الفونكسيون هي égal فونكسيون هي. لكن 4 fois a plus 2b plus c est égal moins 2d. تمام؟ هيدا صار في عندي سيستم 2 équations à 4 inconnus. هسه بدي 2 équations غيرهم. بجيب الديريفي بعمل نفس الشيء بس على الديريفي. دونك الديريفي مع الديريفي يعني 2 بدها تكون اجباري est égal 2ax. دونك 2a يعني plus b. هيدي الايكواسيون تالتة. بعدين كمان هي مع هي بس على الديريفي. يعني 2ax بس pour x égale à 2. 2ax pour x est égal à 2 plus b est égal à dash moins d. صار عندكم سيستم 4 ايكواسيون à 4 inconnus بتطلعوا ال a b c et d. تمام؟ واضحة الفكرة؟ approximer f de 1,5 بتكونوا جبتوا ال a وال b وال c بتقولوا هي a fois 1,5 au carré. بتستعملوا هيدي لأنه ال 1,5 appartient à l'intervalle 1 2. Donc هي ال a اللي معكم اياها fois 1,5 au carré plus b اللي معكم اياها fois 1,5 plus c. واضحة؟ Oui. Partie C. Déterminer si la fonction suivante peut être une spline cubique. Peut-être, ما calculer les splines cubiques. Peut être une spline cubique. ترجعوا للديفينيسيون. يعني بدها تكون أول شيء S1 au point 1 est égal S2 au point 1. Donc moins 1 moins 3 هي moins 4. 1 moins 6 plus 3 moins 2 كمان 4. هذه déjà vérifié. بدها تكون ال S'1 au point 1 est égal ال S'2 au point 1 كمان. ou بدها تكون ال S seconde 1 au point est égal S seconde 2 au point 1 وخلصت. تمام؟ برجع بقول ما تضيعوا وقتكم. منو طالب طلع سبلين؟ منو طالب ابدا منو طالبها. il déterminer si la fonction, déterminer pour que la fonction soit une spline. لكن هون نرجع للمفهوم الاصلي للسبلين كوبيك يلي هي continue première dérivée والدوزيام dérivée هي continue وخلصت. هلا بالكوادراتيك بس بنشوف بريمير ديريفي والعادية. صحيح. والكوبيك dérivée seconde. الاوردر 4 بترجع تجيب الديريفي دوردر 3. اوكي شكرا. شكرا. في شيء اسئله؟ بس هون محل الاكس نحن مش نروح مثلا 1 و2 و4 محل الاكسات هون الاف اكس وين؟ فوق بالسؤال اه بدك ما بتحط قلت لك بين هي وهي بدك تستعمل اكس تيجال 1 بدها تكون كونتينيو. لانه اوكي. بين هي وهي شو بدك تستعمل اكس ايجال 2 عشان هيك لك حطيتها انا دغري الاكس ايجال 2 او كاري 4 لك 4 a plus 2b plus c est égal moins 2d. ترجع بتعمل ديريفي وبين هي وهي بتحط الاكس ايجال 1 وبين هي وهي بتحط الاكس ايجال 2 بيطلع معك هاي الايكواسيون وهي الايكواسيون. يلا بدكم شيء يعطيكم العافيه. انا حوقف هون. ودرسوا منيح. جمعوا اسئلتكم كلياتها لنلتقى الاسبوع الجاي. تسالوني كل الاسئله اللي ما قدرتوا تسالوها اونلاين. اوكي يلا باي باي.